Bon, dans cette séance, on doit parler sur les types d'amortissement. Donc, on a deux types d'amortissement. On distingue généralement deux types. Ou les procédés d'amortissement. Soit on a un amortissement linéaire ou là un amortissement dégressif. Donc, on a les deux types d'amortissement اللي كاينين. كاين عندنا بالنسبة للبروميير اني بكالوريا ولا الدوزيام اني بكالوريا بليتو. كنهضروا على لي دو تيب d'amortissement اللي عندنا خصنا نعرفوهم هما l'amortissement constant ou l'amortissement dégressif. Donc l'amortissement constant ou l'amortissement dégressif. شنو كنقصدوا بالامورتيسمون constant؟ Donc l'amortissement constant هو l'entreprise il pratique un même temps durant toute la période de la vie ديال هذاك الماتيريال. يعني عندنا même pourcentage pratiqué pendant toute l'année et toute la durée de vie. بالنسبة للامورتيسمون ديغريسيف هنا كنهضروا على واحد لو طون اللي شونجي اون فونكسيون دو دوغي. يعني كل ما غادي نشوفوا كيفاش غادي نحسبوا بارفوا نقدروا نحسبوا بلوطو ديغريسيف وبارفوا غادي نحسبوا في لوطو كونستون. يعني غادي نحسبوا على واحد لوطو كيتسمى ان طو روتوني. دونك اللي غادي نقدر نفهمكم هي كيفاش نحسبوا ان طو كونستون وكيفاش نقدروا نحسبوا بلوطو ديغريسيف اولا على حساب لو مود اللي غادي يعطيو لينا. دونك حاولت ندير واحد لي دو طابلو اللي فيهم ان بلون d'amortissement. ناخذوا ان اكزومبل. عندنا ان بلون d'amortissement suivant. دونك عندنا واحد الماتيريال باغ اكزومبل شريناه بواحد لا فالور ديال 330,000. دونك عندنا immobilisation matériel de transport. شريناه في لا durée de vie ديالو هي 5 عندنا هي 5 ans. لو taux d'amortissement bien sûr غادي تكون هي 100 sur 5 غادي تكون هو 20%. لو مود d'amortissement نخدمو بلو مود كونستون. دونك هنايا غادي نشوفو لو كو d'acquisition ديال هذاك الماتيريال. دونك لو كو d'acquisition شريناه مثلا ب 330,000 درهم. دات دي ميزيون سيرفيس يعني امتى دخل هذاك الماتيريال لونتربريز. دونك هنا غادي نشوفو نديرو مثلا في لو A1 2015. دونك لو بلون d'amortissement هو واحد لو طابلو il est divisé en 5 colonnes. كنبديو بلا بيريود دونك 2015 2016 2017 2018 et 2019. La valeur d'entrée غادي تبقى في l'amortissement constant inchangable. يعني هي اللي غتكون هنا اللي تكون هنا اللي تكون هنا اللي تكون هنا. بالنسبة لانويتي اللي كالكولي كومون لانويتي هي كما وريت لكم المره اللي فات. لانويتي هي لا فالور دوريجين فوا تي فوا ان سيغ 12. قلنا هاد ان ما خصهاش تفوت 12. يعني غادي نحسبوا غير في داك العام شحال دوز عندنا هذاك الماتيريال. دونك في لانويتي هنا غتكون 330,000 مضروبه في 20%. حنا هاد الماتيريال تشرى في لو 1 2015 يعني فوت 2015 كامله. دونك غتكون هي 330 مضروبه في 0.2 مضروبه في 12 على 12 يعني تعطينا 66,000. دونك هنايا لامورتيسمون كوميلي يعني شحال لو كومي دامورتيسمون في البروميير اني غادي يكون هو نفسه هذا. لا في ان ا قلنا كيفاش كنحسبوها هي لا فالور دوريجين موان لو كوميل دامورتيسمون يعني هذا ناقص هذا. دونك لا في ان ا دونك غتكون عندنا هي 330,000 ناقص 66 دونك غتعطينا 264. العام الجوج عاوتاني 330,000 مضروبة في 20% تعطينا 66,000. دونك 66,000 غادي نزيدوها على هادي. دونك غنديرو 66,000 زائد 66 الجوجة تعطينا 132,000. وغادي نحسبو الفي ان ا. ديما الفي ان ا لا فالور دوريجين موان لو كيميل دامورتيسمون ديما. دونك غنديرو 330,000 موان 132 غتعطينا 198. عاوتاني لا ميم شوز 330,000 مضروبة في 0.2 مضروبة في 12 على 12 تعطينا عاوتاني هنا 66,000. وغادي نزيدوها على هادي ونحطوها هنايا. دونك 132 زائد 66 تعطينا 198. 198 دونك نديرو 330,000 ناقص 198 ناقص 198 تعطينا 132. دونك عاوتاني لا ميم شوز طن نجيو عندنا هنايا نديرو هنايا 198 ناقص زائد 66 تعطينا 264.
غيتبقى لنا هنايا 66000، وهنا غادي نحسبو تعطينا 66000 زائد هادي تعطينا 330000. دونك هنا زيرو. دونك في لا فان د لاني كنلقاو بان في ان ا ايكال زيرو، يعني الماتيريال كل عام حيت منه بورسونتاج ديال 20%، في التالي عطاني زيرو. دونك هنا لو كيمي دامورتيسمون في لا فان د لاني، في لا فان د بيريود ديال هاد الماتيريال في 2019 غادي يولي كتساوي لا فالور دوريجين، يعني كاع داك الشيء اللي باش شرينا الماتيريال كله مشى. سي بون. دونك هذا بالنسبه لامورتيسمون كونستون. دابا نشوفوا لامورتيسمون ديغريسيف، ناخذوا لو ميم اكزومبل، ولكن هنا لوطو خاصنا نعرفوا كيفاش نديرو نحسبوا لوطو ديغريسيف. اولا لوطو ديغريسيف باش نحسبوه خاصنا نكونوا عارفين واحد اللعيبه سميتها لي كوفيسيون. دونك كوفيسيون شنو هو؟ هو هذاك الماتيريال كنشوفوا لا ديوري دو في ديالو. واش لا ديوري دو في ديالو ما بين دونك ما بين 3 سنين و 4 سنين. دونك عندنا واحد لي كوفيسيون ما بين 3 سنين و 4 سنين. كاين واحد لو كوفيسيون هو 1.5. الا ما بين 5 ans et 6 ans le coefficient هو 2. الا ما بين بلوس دو 6 ans كيكون عندنا لو كوفيسيون هو 3. دونك الماتيريال اللي عندنا لا ديوري دو في ديالو هي 5 ans. لا ديوري دو في ديالو هي 5 ans. دونك il est situé في هاد البارتي. دونك هنا غادي يكون الكوفيسيون 2. دونك لوطو ديغريسيف égal 2 fois 20% égale à 40%. دونك هنا لوطو ديغريسيف في هذا لو طابلو اللي ان بو ديفيرون على هذا بالنسبه لي كولون. عندنا هنايا لا بيريود، عندنا هنايا في ان ا دي بي دي بيريود، لوطو روتوني، لانويتي، لامورتيسمون كوميلي، في ان ا اي لوطو ديغريسيف لوطو كونستون. اول حاجه خصك تعرفها هنايا في لوطو ديغريسيف هو تحدد بعدا لوطو ديغريسيف وتحدد لوطو كونستون باش تعرف لوطو اللي بقى تخدم به هنايا. الا عرفتي هذا الشيء دونك راه لو بلون دامورتيسمون ديالك غادي يكون جوست. دونك لوطو ديغريسيف قلنا كنكالكوليو بلا مانيير سويفونت، هو لو كوفيسيون مضروبه في لوطو كونستون. دونك كوفيسيون مضروبه في لوطو كونستون غادي يكون عندنا لوطو ديغريسيف هو 40%. دونك غادي يمشي على لا ديوري كامله 40%. 1 2 3 4 5. دونك غنخدمو غير هنا لوطو كونستون. فوالا هاد لوطو كونستون خصنا نحسبوه لان غادي يبقى نخدمو هنا في لوطو روتوني. غادي ناخدو لو بلي غون، غادي ناخدو لو بلي غون في هاد ليطو، يا اما هذا يا اما هذا. غادي نشوفو لو بلي سوبيريور غادي نخدمو به هنا في لوطو روتوني. دونك لو بلي سوبيريور كنديرو نحسبو لوطو كونستون هو غادي نشوفو اولا لا ديوري ديال لي موا اللي كاينين هنا sur la durée totale, la durée des mois sur la durée totale. Donc الماتيريال شريناه في 2015 2016 2017 2018 2019. 2015 فوت عندنا 12 موا، يعني هنا غادي يكون لوطو كونستون هو 12 موا سيغ لو نومبر توتال. شحال عندي هنايا من شهر؟ عندي 5 ans يعني 5 فوا 12 يعني 60 شهر، 12 على 60. دونك غادي يكون لوطو الاول 12 مقسوم على 60 هو 20%. هنايا شحال غادي يكون عندي؟ غادي يكون عندي 12 على لو غيست. شحال هو لو غيست؟ 12 و 12 و 12 و 12 دونك 48. دونك غادي يكون عندي هو 12 مقسومة على 48 غادي يكون لوطو هو 25%. هنا عاوتاني غادي يكون 12 على لو غيست، 12 و 12 و 12 دونك 12 على 36 غادي يكون لوطو هو 33.33. هنا غادي ناخدو عاوتاني 12 على لو غيست، يعني بقات ليها 12 شهر و 12 شهر دونك 12 على 24 غتعطينا هي 50%. فوالا. وهنايا غادي نديرو 12 على 12 اللي هي 100%. يعني لو طو ا روتونيغ هنايا غادي ناخدو هو 40% لو بلي سوبيريور، هنايا 40% لو بلي سوبيريور، هنا 40% لو بلي سوبيريور، هنا غادي ناخدو 50% وهنا غادي ناخدو 100%. بقات لنا دابا لا مانيير دو كالكول. تو سامبلومون نجيو نديرو هنا لا فالور دوريجين 330000 في الديبيت بيريود كانت هي هذه مضروبه في 40% مضروبه في 12 على 12 لان هنا العام الاول قلنا دوز عندنا 12 شهر دونك 330000 مضروبه في 0.4 مضروبه في 12 على 12 اللي هي 132000. غير هي كنحطوها هنايا فين ا ديما لا مانيير دو كالكولي لا فالور دوريجين moins le cumul d'amortissement 330000 moins 132000 دونك كتعطينا 198000. 198000 هادي كتولي هنا ماشي بحال لامورتيسمون كونستون كتبقى نفس لا فالور دوريجين. هنايا كنخدمو
بهادي اللي كتكون عندنا في الفينا فان بيريود، كتولي عندنا هي الفينا ديبيت بيريود ديال لاني سويفونت. دونك 198,000. دونك 198,000 مضروبة في 0.4 تعطينا 79,200. دونك هادي زائد هادي تعطينا 211,200. دونك هادي ناقص هادي 330,000 ناقص 211,200 ديما لا فالور دوريجين موان لو كيميل دامورتيسمون، ديما هادي ناقص هادي هي اللي كتعطينا هادي. دونك 330,000 تعطينا 118,800 مضروبة في 40% 57,520 زائد هادي باش تعطينا هادي 258,720. دونك هادي لا فالور دوريجين عاوتاني موان لو كيميل دامورتيسمون إيكالا 71,280. دونك ديما لا في ان ا عاوتاني هادي لا في ان ا اللي تمشي هنا هي اللي ترجع لهنا. دونك 71,280. دابا هادي غادي نضربوها في 50% ماشي في 40% لأن لو بلي سيبيريور عندنا هنا هو 50%. دونك مضروبة في 0.5 تعطينا 35,640. دونك هادي زائد هادي نحطوها هنا 294,360. دونك 330,000 ناقص 294,360 غتعطينا لو غيست 35,640. دونك هادي عاوتاني نجيبوها هنا 35,640 مضروبة في 100% تعطينا نفس المونطون. هذا زائد هذا تعطينا 330,000. دونك 330,000 ناقص 330,000 يكال زيرو. دونك هذا هو لامورتيسمون كونستون وهذا هو لامورتيسمون ديغريسيف. دونك درت لكم هاد ليلوستراسيون هادي في لو طابلو باش نعرفوا كيفاش نديرو نكالكوليو بعدا لو طابلو ديال لامورتيسمون كونستون و لامورتيسمون ديغريسيف. في الفيديو الجوج ولا في الفيديو الاخر نعطيكم كيفاش نديرو نحسبوا لي دوطاسيون اللي كيعطيونا في ليكزامان ولا في لي زيكزارسيس et comment enregistrer ces opérations au journal de l'entreprise.